هاتاه ال plat شخشوخه يوجد، هاتاه bien garni. هاتاه تاكيا تتخدم غير كيف puisqu'on est à deux. هايليك هاي المرقه، بيزيد المرقه كيما انا. هذاك le poulet je préfère، يعني درتو حمرتو شوية في الكوشة. هايليك هاي المرقه تاعو، وين يبغى نادي انه المرقه اللي حب يزيد المرقه تاعها. هذه هي الشخشوخه تاعي، ان شاء الله عجبتكم، ان شاء الله تسيوها تعجبكم ان شاء الله. انا عطيتها لكم يعني من قلبي، حاجة ما خالفتها، عطيتها لكم كيما نديرها كل يوم في داري، يعني حتى حاجة ما بدلتها فيها. على بالي واش يخص من الفوق، تخص حبه فلفل نسيت ما درتهاش، دوك نديرها. هاي ليك شخشوخه، تمني غاون يعني العيده مربوح او المحرمة مربوح ان شاء الله. تجي غاون يعني من غاون صحة لهنا، نجي غاوني الصحة، نجي غاوني الراحة. مرحبا سي كذا ديالون ان شاء الله. السلام عليكم وصحة عشاكم.